السلام عليكم les clients تاعنا، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم كاع غايا. مرحبا بكم les clients تاعنا، باش نضربوا دوره خفيفة على المحل. bon، ال live تاع اليوم غير ما كان له تراطوه وصاي. ال live تاع اليوم ما كان له تراطوه. الله يبارك، مش عارف شو هذا. صالح صنع لنا supérette هنايا، ما صنع لناش حانوت تاع قش. الله يبارك، ما شاء الله. مرحبا بكم les clients تاعنا. راه كاين الناس منهم نقدوش نفوتو منه. مرحبا بكم les clients تاعنا. راه كاين جديد، راه كاين تريكو، راه كاين les chemises، راه كاين بزاف les modèles. الله يبارك، ما شاء الله. bon، live تاع اليوم راه كاين promotion شابه بزاف، راه كاين les affaires شابين بزاف بزاف بزاف. تبعوا معنا وما تراطوش. بارطاجوا لنا ال live يحفظكم، بارطاجوا لنا les clients تاعنا، بارطاجوا لنا maximum هاد الفيديو. راه كاين السروال، راه كاين blazer، costume، راه كاين كلشي متوفر. مرحبا بكم les clients تاعنا. bon، راه كاين اليوم promotion شابه بزاف تما، غير ما كان له تراطوها. سعفوني ما تراطوهاش، بارطاجوا لنا الفيديو. ان شاء الله ما كونكمش انانيين، ماذا بيا ان شاء الله كاع تبروفيتو. c'est bon les clients تاعنا، les clients تاعنا ما تراطوش الفيديو، قلت لكم ما تراطوش الفيديو parce que l'affaire اليوم ان شاء الله. مرحبا بكم، الله يحفظكم. طلعوا لنا شوية les vues، طلعوا لنا les vues les clients تاعنا. تريكو تاع صومير راه كاين، تريكو تاع صومير راه كاين بقوه، راه متوفر ما شاء الله. هما هنايا les modèles، voilà، الله يبارك ما شاء الله. تريكو تاع صومير راه بقوة ما شاء الله. راه كاين tricot col roulé، راه كاين الفيستا skaï، راه كاين les robes foulard تاني راهم كاينين بوفره ما شاء الله. كاين بزاف تاع les modèles les robes foulard. شوفوا الله يبارك، ب les couleurs، ب les modèles وب les tailles ثاني bien sûr. ما شاء الله ما شاء الله. les clients تاعنا الله يحفظكم، راه كاين اليوم قلت لكم promotion شابه بزاف، سعفوني ما طراطوهاش. تما les vues راهم ناقصين بزاف، مازال ما عجبونيش. ديروا طلعوا شويه، طلعوا لنا les vues. الله يبارك. غدوه ان شاء الله خميس، ان شاء الله كاع راكم في المحل باذن الله. Week-end غدوه ان شاء الله كاع راهم عندك في المحل جمل ان شاء الله باذن الله. الله يبارك ما شاء الله. خرجت لهم خويا، خلعتهم. الله يبارك. bon نبدو لهم واه. bon déjà العنوان تاع ال live تاع اليوم كيسموه؟ يسموه صوميل. هاك. اللي راهم هنا ما يسمعوش. ال live كيسموه؟ يسموه صوميل. ايوا ال live تاع اليوم سموه صوميل. c'est bon الكلام تاعنا؟ ال live هذا صوميل parce que فيه كلشي صوميل. الله يبارك. bon تاع غدوه يلحقوا هذا. واه هاك les couleurs. bon السروال هذا تاع مداري كلشي راه صوميل. les clients تاعنا ال live تاع اليوم سموه صوميل. الله يحفظكم، بارطاجوا لنا maximum. الله يبارك ما شاء الله. مازال يلبسوه هو، مازال وقته، مازال وقته. ها هو في الماركة، شوفوا حاجة شابه la qualité. وري لهم بلي large، وري لهم بلا حبه بلاستيك. انت حبه بلاستيك خويا، كسلها بيدك. دير la بونشي large ب les tailles. ب les tailles يا حي، ب les tailles هذا ما شاء الله ب les tailles. قولي لهم الله يبارك. يدخل فيه هنا صالح وجمال وان. الله يبارك. شحال صوميل؟ ما نعرفش نهضر، قراها هاك قراها. الله هذا غير M P ولا élastique و élastique و élastique. الله يبارك ما شاء الله. المهم فيه حتى ال X. ال live تاع اليوم سموه صومي. les clients تاعنا بارطاجوا الفيديو ان شاء الله كاع الفيديو تعم في كاع الجزائر، راه كاين même livraison. الله يبارك. bon cardigan هذا صوميل، لعب خفيف لعب خفيف صوميل قبل ما يجوا منا les clients يسمعونا. باش حنا علاه نقولوا كيما هاك، باش غدوه ان شاء الله حنا ماذا بينا ان شاء الله كاع غدوه تدوا منها، ماشي قال بعثوا للناس قبلنا وكاع نبيعوا لكم كاع في رحبه غدوه. l'affaire مع تالي صاي غادي نقعد منا باش ما يشوفوهاش. الله يبارك ما شاء الله. ال live هذا عنوان تاعه صوميل، دوك تشوفوا فوق ال live غادي نكتبوا العنوان صوميل ما شاء الله، كل شيء صوميل. زيد راه كاين liquette تاع شيرات قرايه les jeunes filles صوميل. مرحبا بك، جيبي الصوميل تاعك وروحي تجري direct ما شاء الله. تاع شنو ديروا؟ لعبوها رايحين ديروا les cours وروحوا مشوا لهم liquettes. الله يبارك ما شاء الله. 300 في بلاصة les cours تاع physique. اروح شري liquette. الله يبارك ما شاء الله، انا غير نضحكوا ثاني تحسبونا. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. هاي liquette ب 100 mille يا خويا يا خويا، كي راكم ديروا حبس حبس، ما تقوليش جلابه ثاني 100 mille. ويا شافها تعمر 100 mille، التعمر تاعها يدير 200 mille. ايه هي دارت كاع 100 mille بها بالتعمر. الله يبارك، راه فيها les couleurs، راه فيها les tailles، راه فيها les modèles ما شاء الله. وراه كاين شحال من motif تاع التعماره. وري لهم 100 mille les clients تاعنا، جلابه 100 mille، l'affaire تاع التاريخ. هذه هي l'affaire تاع التاريخ. الله يبارك ما شاء الله. غير ان شاء الله يكون كاين اقبال غفير باذن الله. شحال كانت دير؟ ها شحال كانت؟ اما اش نهضر انا، ما نهضرش. هذه فايت 70%. الله يبارك يا خويا، رانا قريب 100%، قريب ديروها باطل. ماكش دايرينها باطل ولا توزوزت لك؟ انا حسيتك ماكش تدور. الله يبارك، الاصفر راه يتنوع ما شاء الله. راه كاين uni معمر، راه كاين ال uni ماشي تاع فيه غير هادو و finition، bonne finition. ما بقيتش نفهمكم التفصال، الخياطة ماشي normal، la finition ماشي normal. ومشات ما شاء الله. هذه ماشي قال قعدت ولا رانا احنا غير باش نفرحوكم نتوما les clients تاعنا، نبغوا نفرحوكم خطره على خطره. les clients تاعنا، ال live تاع اليوم دار 100 mille، live complet 100 mille، c'est bon. ال live سموه 100 mille، c'est bon les clients تاعنا. زيد الله يبارك يا خويا. راه كاين تما، راه كاين كل couleur، واحد واحد uni، واحد معمر، ça y est ça y est ça y est، كل couleur راه فيها les modèles. الله يبارك يا خويا ما شاء الله. بالتعمار بالتعمار. بالتعمر. بالتعمار بالتعمار. التعمر فيه les modèles ما شاء الله. وهذا motif واحد اخر، وها motif ثالث. هذا motif ثاني. الله يبارك يا خويا، الله يعطيكم الصحة. او تاع اليد، وري وري تاع اليد. هذا فيه. تاع اليد اللي كي داير فيه اليد وفيه من الداخل في الصدر. هذه. 100 mille كاع هذا؟ لا لا، ديرها 200 ديرها. الله يبارك يا خويا ما شاء الله ما شاء الله، كم فرحين les clients تاعكم. الله يبارك، 1000 دينار، 100 mille، هذا ما كان. les clients تاعنا بارطاجونا الفيديو ان شاء الله. و les clients اللي يحسبوها تاع زعاقه ولا تما، ماذا بكم les clients اللي راهم داري يشرو علينا يخلوا des commentaires ل les clients اللي راهم يتسائلوا، بالك يديروا في راسهم بلي ما كاش منها ولا، parce que كاين اللي في سبحان الله باينة بلي تتوزوز، تحسب بلي ما كاش منها، بصح هي تاع بصح كاينه عند محل اسينزا تلقوها ان شاء الله. هذه كلشي ال live تاع اليوم سموه 100 mille parce que كلشي دار 100 mille، c'est bon les clients تاعنا. تشوفوا لهم في ال mannequin. les clients تاعنا خلوا des commentaires ما شاء الله، خلوا des commentaires للناس اللي مازال ما شراتش علينا باش تعرف باللي ماشي زعاقه. قولوا باللي واه جينا لقينا كيما شفنا في ال live. الموديل. الموديل هذا واه. هذا. واه. le tissu تاع ايه. هذا. لا اسمح لي، لا باين ماشي هذا. ماشي هذا. ماشي هذا. ماشي هذا. c'est bon، هذا peau de chameau ماشي هذا. peau de chameau هذيك شغل كيقولوا قطيفة ولا غليظة حاجة هذيك. كيما هاك، وهذا لا. peau de chameau. واه لا، رانا نهضروا على هذا ال tissu، حنا نهضروا على ال tissu. ماشي في الحال. واه حنا نهضروا على هذا ال tissu، c'est bon les clients تاعنا، راكم تشوفوا في ال live tissu هذا. les clients تاعنا الله يحفظكم بارطاجوا لنا maximum vidéo. ماكوش عاجبيني كاع في ال partage، في البداية كنتو غاية، بعد كاع رقدتو فشلتوا ولا مانيش عارف. هاك سي صالح دبر راسك، نوري لهم حاجة اخرى. وري لهم خويا. ايوا liquette تاع شحال هذه؟ تاع 200. ما نقولوش prix. ما نقولوش prix. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. راه كاين التريكو بقوه، les clients تاعنا، التريكو راه بقوة ما شاء الله. الحانوت راه غير tricot tricot اللي دخل ماشي، ومازال مازال تريكو راه في الطريق، مازال واحد التريكو راه جاي. مرحبا بكم غدوه ان شاء الله. لقى الحانوت تقطعوا القش، لقى تهرسوا les cintres، لقى صالح قايسوه ب les cintres مقايسه غدوه. الله يبارك، غدوه ان شاء الله لقى الحانوت يتهلكوه. مرحبا بكم les clients تاعنا، حنا ماذا بينا كي تجوا غاشين حنا نفرحوا بكم، وماذا بينا ان شاء الله تاني ماشي غير نفرحوا بكم، نتوما تاني تفرحوا بينا، نفرحوكم تاني ان شاء الله ب les prix، ب les modèles، la qualité تاني ما شاء الله. راه كاين les blazers طوال، راه كاين les blazers القصار، راه كاين les blazers الغاليين، راه كاين les blazers الرخاص، راه كاين les couleurs، راه كاين كلشي ما شاء الله. البلازير هذا. بلازير كي داير؟ واه وري لهم بلازير تاع ميسلو، راه هذا تاع 180، راه عاود دخل، راه ب les couleurs، ها هو لا بالابيض بال noir بال saumon. بال noir. الله يبارك ما شاء الله. bleu nuit تاعه هذا تاني. هذا bleu nuit تاعه. اه كوريهم bleu nuit تاعه هذا تاعه. هذا. إيه الله يبارك يا خويا ما شاء الله. راه فيه les couleurs، راه فيه تاع 180، هذا دار 180، هذا ما كان. اوه هذا مش تاع 180، لا صاي قردها. راه فيه بزاف les couleurs. ها هو تاع ال noir 180، ها هو ما شفتهش، ها هو. الله يبارك ما شاء الله. les clients تاعنا الله يحفظكم، هاك تفضل. شوف les clients تاعنا، نقول لكم غير موقع تاع المحل مو اكدونا على ال partage. ال live تاع اليوم سموه 100 mille. اكدوا لنا غاية على partage. المهم Essenza هاول رانا في ال premier étage، centre commercial جاي في العقيد لطفي، هاولا premier étage حدا فيتامين. انا الفوق، ها هو قال لكم commentو. المهم رانا فوق، راه كاين اسانسير اللي ما عندهمش شغل، اللي عندهم poussette ولا ما تنجمش تطلع الدرج. كاين خونا ما عنده منا قش تاع les bébés، voilà كاين دروج اللي ما ينجموش يطلعوا ب l'escalateur ولا ما يطلعوش ب l'ascenseur، يبغوا يديروا sport راه كاين تانيك، ها voilà escalateur، تسمى لا تطلعوا مطرحين، جميع وسائل الراحة غادي تكون متوفره. المهم رانا في centre commercial، ها كاينه ميكازا. C'est bon les clients تاعنا، غادي تحوسوا على ميكازا، طلعوا الداخل premier étage. نقول لكم غير موقع تاع محل نيشان وين جاي. الله يخليكم partagez maximum، وال live تاع اليوم سموه 100 mille، اكدوا لنا غاية ال live تاع اليوم سموه 100 mille. partagez partagez maximum باش لا شغل كما يطلع ال partage بزاف كما غادي نزيدو شغل السيمانة تروح كيما هكا صاي. المهم رانا في ال rond-point تاع Palais d'Or، عقيد لطفي، ال rond-point تاع Palais d'Or ميريدي راه منها كاينه résidence هادي بزاف، غادي تلقوا Palais d'Or هنا، ال rond-point تاع Palais d'Or ها voilà، وتطلعوا كشغلكم طالعين ال pépinière feu rouge صامت ça y est، feu rouge تاع ميلينيوم، ها voilà feu rouge الاول، الدورة اللي تدخل العقيد، الدورة اللي تدخل شغل clinique زيانو كاع، هاي راكم طالعين مع Palais d'Or، ها voilà Palais d'Or هنا طالعين معاه، ماشي كاناستيل، كاناستيل يبقى من والجوي كاع يبقى منه، تسمى طلعوا نتوما راكم طالعين feu rouge تاع ميلينيوم، راكم داخلين العقيد، غادي تلاقوا كناري، ها voilà كناري منه tout juste en face الكناري راه كاينه résidence ça y est، résidence سموها résidence عالي ça y est، راه فيها ها voilà فيها ميكازا، فوقه فيتامين، راه كاين écran كبير، ها voilà écran géant. C'est bon حنا رانا حداه، ها voilà رانا حداه الفوقه premier étage، centre commercial سموه Les Galeries، حنا رانا فوق premier étage، ماشي هنا ال rez-de-chaussée تاعنا، ماشي هنا في ال rez-de-chaussée، فوق premier étage. تدخلوا الداخل عندكم l'escalateur، عندكم شغل جميع وسائل الراحة راهي متوفرة، تطلعوا عندنا وت profitو من la promotion تاع 100 mille، تسمى شغل كما ت partagو بزاف كما ان شاء الله باذن الله ال promotion غادي تقعد ça y est. ايا فرحونا بال partage وفرحونا تاني ب les commentaires، ما راكمش كاع شغل طاقو، ما راكمش تخلوا شغل صحاباتكم فاميلياتكم كاع ما راكمش تخلوهم يستافدوا، partagو لهم الله يخليكم maximum، والله يخليكم وتصبحوا بخير.